السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحيحه والسلامة والعافية وباش ما تمنيتو ان شاء الله. المهم بغيت ندوي لكم على واحد الموضوع اليوم ديال كيشدوك par exemple البوليس هنايا في l'Europe وانت مثلا حارق، شنو خصك دير؟ tu vois، يعني اول حاجة ال passeport ديالك ما يكونش معاك، فهمتي؟ l'original ما يكونش معاك، يكون عندك copie ديالو في التليفون، وريلي في التليفون ça y est، فهمتي؟ كان شي واحد ولد الناس راه غيخليك تمشي في حالك بلا ما يبقى يصدع راسو ويديك حتى ال poste ويبدا يحقق معاك ويكتب عليك rapport ويعيط للاخرين، فهمتي؟ ويعرفك منين جيتي ويعرف l'histoire ديالك. اما الا كان شي واحد اللي مريض في مخو، raciste مع راساتو، هذاك مازال نقول لك يقدر يديك ويبغي يتصور على ظهرك. وهذه طرات معايا انا فاش كنت في السويد، شدني واحد، كانوا جوج، واحد سويدي وواحد عربي، وشكون اللي قشبلني؟ هذاك العربي جا عندي انا. شنو اللي فرشني؟ كنت داير la valise وما لابس نقي وكذا، هذا ما يشكش فيك وجالس. وفين كنت جالس؟ في la gare. يعني نتوما الاخوت حاول انك الا كنتي في la gare ولا شي حاجة ما تبقاش جالس كتسنى ولا تبقى غادي جاي فيها، فهمتي؟ قضي l'affaire وخرج، سير دخل شي قهوة ولا دخل، فهمتي، شي بلاصة، شي restaurant ديال الماكلة ولا كذا، هادي باش ما يجيش عندك حتى واحد. اذا كيف ما قلت لكم الخوت، هذا ودي الكلب عربي. علاش؟ حيت في الاول فاش دواو معايا بداو معايا ب l'anglais، الاخر كيدوي معايا كذا هادي شوية، الاخر هو يقول لي تحكي عربي، قلت ليه ها حتى انا سمكت، فهمتي؟ قال لي، هو يقول لي where are you from؟ قلت ليه Morocco. هو يقول لي زعما كدوي بالعربي وداك الشيء، قلت ليه non، حنا الدارجه، فهمتي؟ درت راه حتى انا سمكت عليه بشوية عليها وراخي عليه الصمت، mais هو كلب، فهمتي؟ كاينين اللي كيكونوا ولاد الناس، فهمتي، عرب نيت، كيميك صافي داكشي طلع لهم في راسهم، فهمتي؟ يبغي يمشي يقلب على شي حاجة صحيحه، فهمتي؟ صحاب الطوموبيلات يعمر لي rapport، لا كان مبلاصي عواج ولا مبلاصي في شي بلاصة ماشي ديالو، ولا شي واحد دار شي مخالفة كبيرة، ولا صحاب la drogue الى اخره. ما واحد جالس tranquille، لاش اصاحبي تجي تبرزط ليه مخو؟ لاش؟ ما فهمتش انا، والله ما فهمت. donc كيما قلت لكم هذا عربي، عربي ودي الكلب raciste ديال مو كتبان ليه فوجو، فهمتي؟ انا ما حملتوش معاه، كندوي معاه بشوية عليا وراخي عليه الصمت ومخنزر فيا، فهمتي؟ ديك اللعيبة ديال كيبغي يبدا يجر لك في لسانك ويبدا يقوت الاسئلة بزاف، وانا كنجاوب على قد السؤال، فهمتي؟ اش علاش الخوت كنقول لكم ديما السؤال جاوب على قدو، ما عرفتش شي حاجة قول ما عرفتش صافي، ما تزيد ما تفلسف ما والو. انا نقول لكم الخوت حيت حنايا فينا واحد القضية عاوتاني، كان العرب الله يسمح لينا والمغاربة كنتبلحسوا على الكور، فهمتي؟ وشفتها حتى ملي كيجيو عندنا المغرب par exemple، كنقولوا زعما حنا بلد الضيافة وكذا، اي خصك تكون كتضيف جميع الناس وكتكون مزيان مع جميع الناس، ماشي تكون مثلا لا حيت هذاك كاوري نديروا ليه واحد جا مثلا المغرب نديروا ليه نعرضوا عليه فهمتي ونرحبوا به ترحيب اكثر من ولد البلاد. بالعكس ولد البلاد ولا بنت البلاد خصو يكون فوق راسك، فهمتي؟ وترحب به احسن ترحيب من البراني. نقول لكم هو اللي يعني ال priorité تكون ليه هو، يعني الاولوية ليه هو. ولكن حنا للاسف كنفضلوا الشخص الاجنبي. ودير في بالك راه une fois كي تجي راه يكون معاك تما مزيان وداكشي، راه une fois كي تجي عنده مثلا هنا للغربه تعيط ليه تقول ليه زعما باش يرد لك بالمقابل ولا يضيفك كيف ما ضيفتيه، راه ما توقعش داكشي. داكشي علاش الخوت انا نقول لكم واحد النصيحة دير بها في الحياة، الا بغيتي دير الخير ديرو نساء، ما عمرك تبقى تتوقع شي حاجة من شي واحد. انا نقول لكم الخوت حيت هنايا القضية شوية صعيبة على كيف ما البلاد، فهمتي؟ هنا كاينه نفسية نفسي، فهمتوا الخوت؟ mais للاسف عند الكور وبحال قلتي حنا المغاربة تانسبيرينا منهم والعرب، وما كاينين دوك جماعة الهنود وكذا وهادي، والله خويا والشينوا وكذا، والله يا خويا الا كيتعاونوا وحق الرب. عرفتي زعما القضية دي كون جينا نديروها حتى حنايا المغاربة والعرب نوصلوا نمشيو بعيد، والله تنمشيو بعيد. نعاونوا بعضياتنا وما يكونش داك الحسد، فهمتي؟ بحال مثلا جا واحد ولد بلادي ما نخليش، ما نفرطش فيه، نجيبو ونعلمو، فهمتي؟ ونحلبو مزيان ويعرف بزاف د الحوايج ونتعاونوا انا وياه، فهمتي؟ حتى هو كيكون ولد الناس، ماشي حتى هو يتعلم ويدير ليا شي كارثة ولا يدير شي plan ماشي حتى ليه، فهمتي؟ المهم يتعلم ويسير يمشي، الله يسهل عليه، فهمتي؟ انت كيف قلت لك دير الخير ونساه، فهمتوا الخوت؟ اذا هذا ما كان، والله يصوب لينا اجمعين، والله يوحد صف العرب، فهمتي؟ ما نبقاش بيناتنا ديك بيك بيك وما حاملينش بعضياتنا وكذا وهادي، فهمتي؟ الله يدير لنا شي شاويل ديال الخير في هاد العالم هادي.